لن يكون بإمكان الترجي التعويل على نجم حسام دقدوق خلال الفترة المتبقية من الموسم الحالي بعد السقوط في اختبار المنشطات. ونشر نادي العاصمة التونسية وقتها بيانا على حسابه الرسمي على السوشيال ميديا فيسبوك، وأعلن فيه عن تلقيه مراسلة من الاتحاد الإفريقي لكرة القدم، ويعلم فيه بإيجابية عينة المنشطات والخاصة بلاعبي حسام دقدوق خلال مواجهات الجولة الأولى من دور المجموعات للدوري الأبطال الإفريقية. وسيمثل الظهير الأيسر صاحب 24 عاما خلال الأسابيع القليلة القادمة أمام لجنة الانضباط بالكاف، ويواجه الأخير خطر التعرض للعقوبة ب24 شهرا في حال ثبوت التعاطي. ولا يعتبر دقدوق اللاعب الوحيد من نادي العاصمة التونسية الذي سقط في اختبار المنشطات، حيث سبقوا 3 نجوم نرصدهم لكم عبر هذا الفيديو. أول اسم اسكندر السويح. فرض اسكندر السويح نفسه أحد أبرز نجوم كرة القدم التونسية في فترة التسعينات وبداية الألفية الثالثة، حيث تألق بشكل خاص مع منتخب تونس في نهائيات كأس العالم بفرنسا 1998، وبدأ صنع الألعاب الموهوب ومسيرته من بوابة النادي الصفاقسي قبل أن ينتقل عام 2001 للترجي، وفي صفقة أثارت جدلا كبيرا بحكم المكانة الكبيرة التي كان يحظى بها لدى جماهير نادي صفاقسي. أشهر قليلة بعد الانضمام لشيخ الأندية التونسية تعرض فيها الأخير لعقوبة الإيقاف ب6 أشهر من قبل الاتحاد الدولي لكرة القدم، وبسبب سقوطه في اختبار كشف المنشطات. ونفى اللاعب وقتها واقعة الاستهلاك للمنشطات، مؤكدا أنه تناول قطعة شوكولاتة مستوردة من أوروبا لم يكن يعلم أنها تحتوي على مادة منشطة. وبعد انقضاء العقوبة قدم الأخير مستويات قوية مع نادي الدم والذهب قبل أن ينهي مسيرته في عام 2004. ثاني الأسماء سامي هلال. تخرج حارس المرمى سامي هلال من مدرسة شبان نادي الترجي قبل أن يخوض عدة مغامرات على سبيل الإعارة مع جملة من الأندية تنشط ضمن الدرجة الأولى، وعاد الأخير لنادي العاصمة التونسي عام 2014 ليصبح أساسيا في موسم 2016-17 بعد تراجع أداء معز بن شريفية. وفي الوقت الذي كان يطمح فيه حارس المرمى ولإثبات وجوده، تعرض الأخير لضربة موجعة بعد السقوط في اختبار كشف المنشطات في أحد مباريات كأس تونس، وتعرض سامي هلال وقتها لعقوبة الإيقاف ولفترة عامين قبل أن يجدد العهد مع أجواء المنافسات من بوابة نادي مستقبل جابس. ثالث الأسماء أخيرا طه ياسين الخنيسي. يعد طه ياسين الخنيسي أحد أبرز المهاجمين في تاريخ الترجي، حيث تألق بشكل لافت معه خلال السنوات الأخيرة، وانتهت مسيرة القناص كما يلقب في تونس مع شيخ الأندية التونسية في العام 2021، وبعد السقوط في اختبار المنشطات في المباراة أمام مولودية الجزائر وضمن منافسات الجولة السادسة والأخيرة من دور المجموعات لدور الأبطال الإفريقية 2021. وقرر الاتحاد الإفريقي لكرة القدم إيقاف اللاعب لفترة عام كامل قبل أن يقرر تخفيضها للنصف بعد تأكدها من حسن نية اللاعب وعدم تعمده استهلاك المواد المحظورة. وأثبتت التحريات التي قام بها الكاف استعمال اللاعب لدواء جان كورفورت لعلاج البواسير التي يحتوي مادة محظورة من قبل الوكالة العالمية لمكافحة المنشطات. وعاد الخنيسي وقتها لأجواء المنافسات عام 2022 من بوابة نادي الكويت، والذي تألق معه بشكل لافت خلال المواسم الماضية.